السلام عليكم. معكم استاذ حمزه، واليوم غنديروا البارت 3 ديال لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي. الوغ ندير ان بتي رابيل على شنو شفنا في الجزء الاول والجزء الثاني ديال هذا الدرس هذا ديال لومبليفيكاسيون. قلنا انه يعني الخلاصه اللي خرجنا بها هو ان امبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي سيستيم عنده دو زونطري وعنده سورتي وحده، يقدر يخدم اون ريجيم لينيير ويقدر يخدم اون ريجيم نون لينيير. قلنا اذا خدمنا اون ريجيم لينيير كنلقاو عندنا يعني ممكن نديروا به بليزيور ابليكاسيون صافي. دونك لقينا عندنا ان امبليفيكاتور انفيرسور، ان امبليفيكاتور نون انفيرسور، ان امبليفيكاتور سويفور، ان امبليفيكاتور سوستراكتور، ان امبليفيكاتور سوماتور انفيرسور نون انفيرسور. يعني ستة ديال لي زابليكاسيون اللي ممكن نلقاهم بيان سير في لو ريجيم لينيير. وفي لو ريجيم نون لينيير لقينا اما ملي كنقول ريجيم نون لينيير يعني اما بوكل اوفرت يعني كومباراتور ان سول سوي، او لا رياكسيون بوزيتيف يعني la sortie est liée avec l'entrée non inverseuse يعني avec le borne V+. وقلنا بان يعني وفي هذا لو كا بيان سور اما كنسميو تريغر دو شميت اولا كنسميو كومباراتور ا دو سوي تفرين كو سا سوا ان كومباراتور ان سول سوي ولا كومباراتور ا دو سوي. كنلقاو فين بيان سور دو تيب اللي هما انفيرسور نون انفيرسور على حسب لونطري فين داخله، واش لونطري داخله للموان يعني البورن موان في هذه الحاله كيتسمى انفيرسور ولا داخله في البورن بلس في هذه الحاله كيتسمى نون انفيرسور. علاش؟ حيت الموان هي لونطري انفيرسوز والبلس هي لونطري نون انفيرسوز. اليوم غنشوفوا فقط الريجيم لينيير، يعني غنشوفوا لي 6 ابليكاسيون ديال الريجيم لينيير. الوغ نبداو بالاول. الوغ المونتاج رقم 1 اللي غنشوفوه هو l'amplificateur opération amplificateur opérationnel parfait non inverseur. صافي. حاجه مهمه ما كتقلش عليكم في الريجيم لينيير هو ان لاحظوا معايا في الريجيم لينيير غادي نزيدوها في ديك الطابلو اللي كنا درنا في الفيديو رقم 2. كنت قلت لكم ان ريجيم لينيير ريجيم نون لينيير. في الريجيم لينيير هاد العلاقه عندي في اس اللي افيك لونطري في او، وهنا كنلقى واحد الكويفيسيون كيتسمى ا في ماشي ا دي. راه كاينين دو غولاسيون. شوف اما كنكتب في اس مع ايبسيلون، ولكن هنا كاين واحد لو غان كيتسمى ا دي لو غان ديفيرونسييل. اما هذا كيتسمى لو غان اون طونسيون او بيان لومبليفيكاسيون. دونك جو ريبيت ا في كتسمى لومبليفيكاسيون. بيان سور حتى هي ما عندهاش وحده. باغ ديفينيسيون شنو هي لومبليفيكاسيون ا في؟ كاين اللي كيسميها غير ا كاع نيشان، راه هي لا سورتي في اس على لونطري في او. بيان سور هاد لا ريلاسيون ما عندكم الدربه بوغ لو مومون، المهمه هي هادي صافي. وهاد العلاقه هادي راه الي فري جوست في لو ريجيم لينيير صافي. هادشي فقط في لو ريجيم اللي كيكون عندي ريجيم لينيير. الا ما عنديش ريجيم لينيير راه اوتوماتيكمون يعني عندي ريجيم نون لينيير يعني لا سورتي ne peut prendre que deux valeurs, imma plus V saturation, imma moins V saturation. Alors l'amplificateur non inverseur donc هو هذا. دونك نخدموا بهذا لو سامبول هذا. دونك عندنا هنا الموان وهنا عندنا البلس. ديجا هاد لابليكاسيون كنلقاها في الريجيم لينيير يعني لا سورتي غتكون لي افيك لونطري موان افيك لونطري انفيرسوز R2 غنسميها هذه غنسميها R2. دونك هذه كونتر رياكسيون نيجاتيف يعني اوتوماتيكمون ريجيم لينيير. وهنا كنلقى واحد لا ريزيستونس اخرى R1 ياك. ما معنى نون انفيرسور؟ ما معنى نون انفيرسور؟ نون انفيرسور يعني لونطري في او غتكون لي مع البلس صافي. عقل نون انفيرسور لونطري نون انفيرسوز هي في بلس، لونطري انفيرسوز هي في موان صافي. الوغ دابا لاحظوا معايا قلنا بان في او خاصها تكون لي مع البلس. دونك هنا غندخل الفي او ديالي ها هو لونطري ديالي وهادي غتمشي لاماس. وهنا بيان سور كنلقى لا سورتي ديالي في اس. وبيان سور هنا ضروري لاليمونطاسيون دونك بلس في سي سي اليمونطاسيون سيميتريك بلس في سي سي موان في سي سي وخدام ان امبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي يعني لانفيني صافي. ديجا واحد القضيه نفهمكم واحد لا ميثود. شوف دابا حنا خدامين في لو ريجيم قلنا لينيير ياك ولا لا؟ شحال من ابليكاسيون عندي؟ قلنا كاينين 6. دونك قلنا عندنا ان امبليفيكاتور اوبيراسيونيل يعني امبليفيكاتور نون انفيرسور، amplificateur inverseur, amplificateur suiveur,
amplificateur sommateur, amplificateur soustracteur. صافي شوف بالنسبه لهاد لي تخوا هادو كتلقاه داخل ليهم فقط جينيراتور واحد صافي. لاحظ معايا لومبليفيكاتور نون انفيرسور كيشد في او كيضربها كيكبرها يعني كيضربها فواحد لابليكاسيون ما كيقلبهاش نون انفيرسور. لومبليفيكاتور انفيرسور كيشد الجينيراتور في او يعني لونطري في او ديالك وكي امبليفيها ياك وكيقلبها. امبليفيكاتور انفيرسور يعني عنده دو فونكسيون لا فونكسيون دومبليفيكاسيون ولا فونكسيون دانفيرسيون. امبليفيكاتور سويفور ما كي امبليفي ما والو كتعطيه في او كيخرجها كيف ما هي متفقين. وغنشوفوا بيان سور لو رول تاع السويفور ابري وغنعرفوا لو رول ديالو بانه هو لادابتاسيون دامبيدونس وغنفهمكم ما معنى لا نوسيون دادابتاسيون دامبيدونس. عاد هنا بيان سور كاين لو سوماتور وفيه انواع كاين سوماتور انفيرسور وكاين سوماتور نون انفيرسور صافي. سوماتور انفيرسور سوماتور نون انفيرسور. بالنسبه لهاد لي دو هادو كتلقى داخل لهم دو جينيراتور اي بليس وغالبا كتلقى دو جينيراتور غنسميهم مثلا في 1 والجينيراتور في 2 صافي. يعني شوف معايا ملي كنقول لك انا سوماتور انفيرسور يعني امبليفيكاتور سوماتور انفيرسور يعني كيجد في 1 كيزيد على في 2 كيجمعهم كيدير لا سون وكي امبليفيهم حيت هو امبليفيكاتور وكيقلبهم حيت انفيرسور صافي. امبليفيكاتور سميتو امبليفيكاتور سوماتور نون انفيرسور دونك دو ميم غيشد في 1 غيزيد على في 2 وغي امبليفيها ياك ولا غادي امبليفيها وابخي ما غاديش يقلبها متفقين. بالنسبه للسوستراكتور غيشد في 1 اما غيشد في 1 غينقصها من في 2 وغي امبليفيها اما غيشد في 2 غينقصها من في 1 وغي امبليفيها صافي. دونك عقل حيت ممكن يطرح لك هاد لا كيسيون يعطيك المونتاج ويقول لك دوني لو نون دو سو مونتاج شنو هو واش هذا واش هذا واش هذا صافي. هما كاينين 6 1 2 3 4 5 6 دونك جو ريبيت عقل انت دائما من هذاك المونتاج ديالك بحال مثلا دابا هذا تصور معايا ما كتعطيك سميده واش غتقول لي انت غتقول لي اول حاجه ريجيم لينيير. علاش ريجيم لينيير لا سورتي راسخه مع الموان مزيان ميم انا ريجيم لينيير يعني واحد من هاد 6 مزيان. الوغ كنطرح سؤال شحال من اونطري عندي غير في او ما عنديش في 1 و في 2 عندي غير في او يعني غيكون اما هذا اما هذا اما هذا مزيان. شوف ما معنى نون انفيرسور نون انفيرسور كتلقى هاد لونطري هادي كتلقى لونطري في او ها نون انفيرسور كتلقى لونطري في او لاصقه مع البلوس. ما معنى انفيرسور كتلقى لونطري في او لاصقه مع الموان متفقين. سويفور كا سبيسيال هذا غنوريه لكم هذا ما كتلقاش عنده هاد لا ريزيستونس هنا متفقين. كتلقى عنده فيل نيشان خيط نيشان ما كتلقى بحال هكا كتلقى غير خيط نيشان بحال هكا صافي. نرد دابا لا ريزيستونس ديالي دونك هادي غنسميها لا ريزيستونس ار 2 صافي. وبالنسبه لهاد لي دو زوط اخرى كتلقى دو جينيراتور اي بليس ماشي جوج الفوق ولكن غالبا نتوما كتلقاو جوج صافي. دونك دابا تصور معايا في ليكزيرسيس عطاك هاد المونتاج هذا ياك واول سؤال غيطرح لك غيقول لك كاين لو ريجيم دو فونكسيونمون غتقول لي لينيير. الا قال لك جوستيفي فوت ريبونس غتقول لي جوج حوايج اما غتقول لي لا سورتي لاصقه مع البورن موان اولا غتقول لي عندي اون كونتر رياكسيون نيجاتيف عندي اون كونتر رياكسيون نيجاتيف سي ار ان صافي. من بعد يقدر يقول لك دوني لو نون دو سو مونتاج شنو هو هذا المونتاج هذا غادي تشوف حتى غتقول كونتر رياكسيون نيجاتيف ريجيم لينيير يعني غيكون واحد من هاد السته مزيان. شحال من اونطري عندي اونطري وحده ها لونطري وحده بمعنى اخر غيكون اما المونتاج رقم 1 اما 2 اما 3 ياك ولا لا. غنشوف في او داخل البلوس في او داخل البلوس دونك هذا نون انفيرسور دونك هذا نون انفيرسور. نقدر نقول لك مثلا عاوتاني دوني لا فونكسيون دو سيت امبليفيكاتور تقول لي عنده دو فونكسيون لا فونكسيون الاولى هي لا فونكسيون دامبليفيكاسيون ولا فونكسيون الثانيه هي انه وما عندوش اون دوزيام فونكسيون باغ وانه ما كي انفيرسيش صافي. الوغ هنا ملي كيعطيك هذا المونتاج هذا فاوتوماتيكمون نورمالمون هذا سمينا هذا هو اللي كنسميو ايبسيلون ياك ولا لا. وقلنا ايبسيلون هو في بلس موان في مون دونك اوتوماتيكمون ملي كيعطيك هاد لا ريلاسيون هادي وعقل اون فوا كتقول ريجيم لينيير فهاد لا ريلاسيون راه اللي فالابل هذا اللي جوست حيت فونكسيون لينيير. دونك هنا اوتوماتيكمون اش كيقول لك لقى لي في اس السؤال المشهور اللي خاصك تكون ضابطو كيقول لك لقى لي في اس بدلاله في او بمعنى اخر لقى لي لا سورتي بدلاله لي زونطري حيت في هذا الحال عندي اونطري وحده ولكن الا عندي سوماتور او لا سوستراكتور غيكون عندي بزاف لي زونطري صافي. دونك جو ريبيت
كيقول لك لا سورتي ديتيرميني لا سورتي في اس اون فونكسيون دي زونتري. في هذه الحاله اون ديتيرمين جوست في اس اون فونكسيون دو في او. متفقين؟ هذا هو السؤال اللي مهم بزاف في لي زومبليفيكاتور. الوغ كيفاش غنتعامل مع هاد لا كيستيون؟ غنمسح بيان سور هاد لابارتي. دونك جو ريبيت، شوف بالنسبه للسوماتور والسوستراكتور غنوصل لكم نوريكم كيفاش تعرفوه، يعني الى عطاك المونتاج كيفاش تعرف بان عندك سوماتور وكيفاش تعرف بانه عندك سوستراكتور، غير من الشكل بحال نفس العمليه باش عرفنا هاد 1 وعرفنا هاد 2 وعرفنا هاد 3. الوغ دابا هاد لا كيسيون المهمه كيفاش غنجاوبوا عليها. الوغ شوف كيقول لك لقى لي في اس بدلاله في او. ديما البدايه غتبدا بهذا الشكل هذا. شوف غتقول بحال هكا، غتقول امبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي. يعني ما معنى امبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي؟ يعني ايبسيلون ايكال زيرو، ياك ولا لا؟ شنو هي ايبسيلون؟ ايبسيلون هي في بلس موان في موان، دونك هادشي ايكال زيرو ياك. سؤال ما معنى في بلس موان في موان ايكال زيرو؟ يعني ان في بلس ايكال في موان. يعني خاصك تمشي تقلب على شنو هي في بلس وتقلب على شنو هي في موان، وهنا كيجي المهمه ديال لي تيوريم وديال لي لوا الكتريك. صافي. الوغ دابا غندير، لاحظوا معايا، دابا غندير واحد البوز ياك، غنوقف دابا هنا باش نراجع معاكم لي لوا الكتريك. لي لوا الكتريك صافي. دونك جو ريبيت، شوف انا لي لوا الكتريك ما بغيتش نخدمهم سيباريمون لانه خصك تخدمهم موسط لومبليفيكاتور باش تفهمهم مزيان. صافي. دونك لاحظ معايا دابا باش تلقى في بلس وتلقى في موان، الا لقيت في بلس ولقيت في موان غندير في بلس ايكال في موان غنجاوب على السؤال. من باش تلقى في بلس وتلقى في موان هنا خصك تكون عارف سيغتان لوا الكتريك، هما اللي غادي نخدمهم دابا ان شاء الله. قلنا بانه باش نقدر نلقى في بلس ونلقى في موان ضروري اوتوماتيكمون خاصني نكون عارف لي لوا الكتريك. الوغ لي لوا الكتريك اللي خاصني نكون عارف شنو هما. اول لوا مهمه بالنسبه ليا وهي ديفيزور دو طونسيون. اكزومبل، مثلا عندي هنا واحد لا ريزيستونس R1 وعندي هنا واحد لا ريزيستونس R2. ماشي بالضروري يكونوا جوج، ممكن يكونوا 3 4 ان ريزيستونس، ما كاينش مشكل ياك. وهنا عندي واحد لاليمونطاسيون كاينه او توتال او بورن ديال لا ريزيستونس R1 او بورن ديال لا ريزيستونس R2. ار صغرت ديما درتها مينيسكيل ممكن نديرها ماجيسكول. هاد الطونسيون هادي غنسميها سيدي غنسميها او. صافي. طونسيون كونتيني بيان سور. شوف او بورن ديال R1 غتكون عندي واحد لا طونسيون في 1، او بورن ديال R2 غتكون عندي واحد لا طونسيون في 2 بار بيان سور بارابور لا ماس. الوغ ديفيزور دو طونسيون اش كيقول لك؟ كيقول لك الا بغيتي في 1 ساهل، غتشد لا ريزيستونس اللي حدا في 1 اللي هي R1 ياك، وغتضربها في الطونسيون توتال ياك، وغتقسمها على المجموع على R1 زائد R2. صافي. الوغ بغيتي في 2 نفس العمليه، بغيتي في 2 غتاخذ لا ريزيستونس اللي حدا في 2 اللي هي R2 وغتضربها في الطونسيون توتال وغتقسمها على لا سوم ديال لي ريزيستونس ديال على R1 بلس R2. صافي. هذا هو الديفيزور دو طونسيون. دابا الديفيزور دو طونسيون نحاول نشوفوه فين ممكن يبان لي انا في لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي. اكزومبل، دابا حنا شفنا مثال يعني بعيد على لومبليفيكاتور، راه دابا نشوفوه وسط لومبليفيكاتور كيفاش ممكن نجبد، كيفاش ممكن يبان لي الديفيزور وسط لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي باش نجبد في بلس ونجبد في موان. اكزومبل 2 هذا غنسميه اكزومبل رقم 1. الوغ عندي بار اكزومبل هنا واحد المونتاج كيلكونك ماشي شغلي. دونك هنا بار اكزومبل عندي R2، هنا عندي واحد لا ريزيستونس، هنا عندي واحد لا ريزيستونس غنسميها مثلا R3 ياك، هي لا ماس. وهنا غنلقى واحد لا ريزيستونس غنسميها بار اكزومبل R1، وهنا عندي واحد الجينيراتور غنسميه V1 ياك. وهنا عندي بار اكزومبل نديرو اون ريزيستونس R1، وهنا عندي واحد الجينيراتور غنسميه V. هذا مونتاج شنو سميتو ماشي شغلي دابا في شنو سميتو انا، ما عنديش به الغرض. صافي. هنا في اس ياك ولا لا؟ دابا لاحظ معايا، شوف دابا لاحظ معايا، بغيت البوتونسيال في بلس. شنو في بلس؟ في بلس راه هو ما بين هاد النقطه وما بين لا ماس. يعني في لاحظتي معايا جات او بورن دو R3 ياك، جات او بورن دو لا ريزيستونس R3. دونك جو ريبيت، شوف هذا مونتاج، هذا غنسميه
اونبلي اوبيراسيونيل رقم واحد بيان سور الي بارفي. انت دابا بغيتي في بلس ياك كنطرح السؤال شوف هاد الطريق ميمكنش ندوز عليها هاد الطريق ممنوعه صافي. الوغ كنطرح السؤال شنو هما لي جينيراتور اللي كيخويو في بلس. جينيراتور واحد فين هو في واحد هانت في واحد غيجي من هنا وغيخوي في بلس. نورمالمون شنو في بلس؟ في بلس هو هاد المنطقه كامله باردون ندير بهاد اللون هذا في بلس هو تيجي بالاحمر هنا في بلس في بلس في بلس في بلس في بلس هنا ماشي في بلس هنا في 1 هنا في بلس في بلس في بلس في بلس هنا ماشي في بلس هنا لا ماس هنا 0 فولت صافي. الوغ دابا انت يعني هاد البوان هادي راه هي في بلس هو البوتونسيال في بلس. دابا انت هنا بغيتي في بلس كطرح السؤال شحال من جينيراتور كيخوي في بلس واحد هو في واحد ونفس العمليه هو شحال من جينيراتور كيخوي في 1 و في 2 واحد هو يعني انت كنستعمل ديفيزور طونسيون ملي كنبغي نلقى شي بوتونسيال كيخوي فيه ان سول جينيراتور راه هذا هو هذا. شوف غندير شوف غنشد هاد لامايل هادي وغنعزلها بوحدها شوف غنشدها غنعزلها بوحدها هنا شوف غنحطها هنا شوف عندي R1 وعندي R2 حيت نورمالمون شنو اي بلس هنا اي بلس هنا راه ايكال زيرو دونك جو يعني ممكن نعزل بيان سور هاد يعني دو كورون يجي من هنا. وواحد القضيه اخرى الديفيزور طونسيون راه كنستعملو دائما ملي كيكون عندي دي ريزيستونس اللي ما اون سيري. علاش انا اون سيري؟ لانه هنا اي بلس ايكال زيرو يعني دو كورون يجي من هنا غيهبط كامل هنا لتحت يعني ما غيتقسمش. دونك هنا عندي لا ريزيستونس R3 ياك وهنا عندي لا ريزيستونس R1 وهنا عندي البوتونسيال V1 وهنا بيان سور لا ماس وانت بغيتي في بلس. شوف واش درت دابا انا كنقلب على البوتونسيال في بلس. البوتونسيال في بلس هو البوتونسيال او بورن ديال لا ريزيستونس R3. بان لي بان هذا وهذا اون سيري. علاش اون سيري؟ حيت اي بلس ايكال زيرو. علاش اي بلس ايكال زيرو؟ حيت علاش اي بلس ايكال زيرو؟ حيت لومبليفيكاتور ديالي الي بارفي. باش عرفتو بارفي هي كاينه واحد لانفيني هنا صافي. الوغ هذا غنعاود نردو عاوتاني على هذا الشكل. شوف كي غنردو غندير ليه بحال هكا غندير ليه تكافئ اخويا طلع به كيما بغيت. دونك لا ماس تولي عندي هي هاد البوان طونسيون في 1 توتال هو هذا ها هو في 1 ولا ريزيستونس R3 ها هي. انت بيان سور نهار الامتحان غتولي تابليكي نيشان ما غاديش تبقى تاخذ هذه تحطها هنا وتعاود تردو على الشكل باش تردو على الشكل باش تقدر تطبق هاد القاعده اللي قلت لك هنا. لا تولي تخدمو ديريكتومون نيشان. وهنا بيان سور غتكون عندي لا ريزيستونس R1. الوغ دابا فين في بلس؟ في بلس هو الطونسيون هو لا طونسيون اللي كاين او بور دو R3 دونك هذه في بلس صافي. يلا دابا لقاو دابا في بلس شنو هي في بلس؟ نستعملوا بيان سور هاد العلاقه هذه. شنو هي في بلس؟ في بلس ايكال غناخذ لا ريزيستونس اللي حداها اللي هي R3 ياك فاش في الطونسيون توتال اللي هو في 1 نفس الشيء اللي طبقتونا نطبقوا بيان سور هنا في 1 على المجموع ديال لي ريزيستونس على R1 زائد R3 على R1 زائد R3 يعني كون ما كانوش لي لوا الكتريك ما غاديش نقدر نحدد في بلس صافي. دونك جو ريبيت شوف دابا بدينا بالديفيزور دو طونسيون خدمت لكم كا بارتيكولي. شوف هنا عندي دو ريزيستونس ممكن يكونوا 3 ولا 4 مكاينش مشكل. مي في لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي غالبا كتلقى هاد لوكايد يعني كتلقى دو ريزيستونس اون سيري. علاش R1 و R3 اون سيري؟ حيت اي بلس ايكال زيرو. علاش اي بلس ايكال زيرو؟ حيت لومبليفيكاتور هادي بارفي. باش غتشوف بارفي كاين هنا واحد لانفيني دونك انا شديت هاد لامايل هادي وعزلتها حطيتها هنايا عاد شديت هاد لا ريزيستونس اللي كانت هكا وقلبتها وقفتها باش نرجع بيان سور لهاد العمليه باش نقدر نطبق هاد القاعده هادي. يعني انت مع المده غيولي ما تبقاش دير هادشي كامل غتولي نيشان في هادشي مع المده ما تبقاش دير هادشي بيان سور غتولي ديريكتومون تقول بحال هكا. شوف دير هاد لا ميثود هادي غتقول انا باغي في بلس. شنو هي في بلس؟ في بلس هي ما بين لا ماس حتى البوان بلس يعني هي لا طونسيون اللي كاين او بور دو R3. طرح السؤال شحال من جينيراتور كيخوي في بلس؟ واحد عارفين هو في 1. غتقول لي راه كاين حتى في اس ولكن في اس لا بغى يمشي لا خاصو يدوز من هاد الطريقه هادي. شوف خاصو يدوز من هنا دونك غيدوز على هاد الخضر. قلنا هاد المثلث ما يمكنش تدوز عليه. اذا مشيتي من هنا غيدوز عاوتاني على الخضر عارفين. يعني جينيراتور الوحيد اللي ممكن يوصل لفي بلس بلا ما يدوز على هاد الريكتونغل اللي بالخضر هو في 1. هادي استيس عارفين. دونك اوتوماتيكمون صافي اللي كدير كتقول انت بغيتي في بلس كتاخذ لا ريزيستونس اللي حدا في بلس وكتضربها في الطونسيون توتال اللي هو في 1 وكتقسم على لا سوم ديال لي ريزيستونس على R1 زائد R3 هذه هي في بلس صافي.
هذه هي في بلس. هذا هو الديفيزور دو طونسيون، وحنا عرفنا دابا كيفاش نخدموه وسط لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي.